بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اكسل 15 بروجكت 26. يقول لنا السؤال الأولاني open menu workbook and then save workbook as menu cells. ناخد دي كده كوبي ونروح لملف الاكسل، نخش فايل، نخش على save as، نخش على browse، نفتح اللي هو المكان نحفظ فيه الشغل بتاعنا، نعمل سيف. تمام. بعد كده ننزل documentation sheet, enter your name cell B4 and the date in the B5. B4 نلاقي C نلاقي 4 B4 نيم و 5 بينتر. تمام. هنيجي هنا هنحتاج نزود، بس نكتب بس الأول الاسم بتاعنا هنا CYPG وهنا ده نحط كنترول كاف يحط لنا التاريخ بتاعنا. تمام. change the theme of the workbook to retrospect. هنيجي هنا هنفتح ليها بيج لي اوت، هنختار الثيم، هنلاقيها مش شغالة معانا الثيم بتاعتنا. طيب هنخش عندنا حاجة اسمها ريفيو، وانا دخلنا ريفيو هنا يقول improve your calibration. المفروض هنا اعمل له حاجة اسمها شير ورك بوك، يعني المفروض الملف دوت مشترك مع ناس تانيين. فانا عشان اقدر اشتغل في بعض الحاجات اللي عندي في الصفحة زي الزيمز مثلا او التنسيقات او كده، زي insert مثلا، مفيش اي حاجة اقدر اعملها insert. زي هوم، في بعض الحاجات هنا في التنسيقات مش موجودة معايا. عشان اقدر افتح كل الحاجات دي لازم اخش على الريفيو واخش على انشير دي واعمل انشير. وعملت انشير كده كل الحاجات دي اتفتحت معايا. دخلت على الفورميلا تلاقي كل حاجة اتفتحت معايا. بيج لي اوت كل الحاجات اتفتحت معايا. دخلت على الانسيرت كل الحاجات اتفتحت معايا. دخلت على الهوم كل الحاجات اشتغلت معايا. هخش بقى على البيج لي اوت دي وادخل على الزيمز تاني، وانا بختار الزيم اللي هو اللي عليها ريتروسبكت، لا دي ريتروسبكت، انا دايس عليها. تمام. ضغط هنا. بعد كده هنا make the following formatting changes to the documentation sheet. اول حاجه بيقول لي set the background image to background2 image JPG file. عايزين نحط هنا الباك جراوند بتاعتنا JPG2. هنيجي هنا ونخش برضو زي احنا واقفين على البيج لي اوت، هنا عندنا حاجه اسمها باك جراوند، نضغط عليها نقول له work offline، نختار المكان اللي فيه الشغل بتاعنا. نختار background2 نعمل insert، تنزل معانا كده المنظر ده كده. تمام. نعمل سيف برضو. ماشي. بعد كده فرانز ذا تكست in cell A1 in 26 point bold Calibri Light. بعد كده بيقول لي in cell A1 change the font color of the word morning to orange. يعني في كلمة تانية مكتوبة في A1 هنا اسمها morning، وكلمة تانية اسمها pin. هيجي هنا اللي هي 26 هنا اسمها menu query. بعد كده في سيل تاني اسمها A2 هنا، وهخير الفونت تحت 18 point italic and change the font color to the brown accent 3 themes color. طيب يبقى هنيجي هنا هنضيف بس عمود في خلية جديدة في A1 هنا، نعمل هنا كده نضيف insert، نعمل cell insert، ونضيف هنا الخلية اللي هي مكتوب عليها morning. ناخد دي كده كوبي نحطها هناك، نقف هنا ونعمل بيست كنترول في، ندوس انتر.
ونجيب الخلية التانية، الكلمة التانية اللي بتاعت بين ناخدها كوبي برضو الناحية التانية. بعد مورنينج ندوس سبيس ونحط كنترول وفي. بعد ما كتبنا الكلمة كده بيقول لنا التنسيق بتاعها يبقى اول حاجة فورمات سيل 26 بوينت بولد، هنخليها هنا دي 26، ونختار عندنا حاجة اسمها كاليبري لايت. تمام. بعد كده selection the font color of the word morning to the orange، هنخلي دي orange. accent tone theme color accent tone theme color. نيجي هنا نعلم على كلمة morning، نفتح الفونت orange accent 1 theme color اهي accent orange accent 1، ندوس عليه اوكي، دوس انتر، يبقى كده عملنا الكلمة الأولانية. طيب بعدين to the orange accent on theme color and change the font color of the word pin to the brown accent 3 theme color. هنيجي هنا كلمة pin نعمل عليها select، نفتح الألوان نختار اللي هو البراون accent 3 theme color برضو، ماشي ندوس انتر. تمام. بعدين بقول هنا format the text in cell E2. في هنا حاجة تانية، في هنا كلمة bold، ماشي يبقى نيجي هنا عندي ونخليها bold. تمام. نيجي هنا format the text in cell A2 in 18 point، نيجي هنا 18. وبعدين italic and change نخليها italic، نلغي البولد ده، مفيش بولد اصلا، نخليها italic. ماشي. وبعدين and change the font color to the brown accent 3 brown accent 3. شيء تاني accent 3. بعد كده في format the range A4 ل A6 with accent 3 cell style. A4 ل A6 هنخليها ايه the range A4 ل A6 with accent 3 cell style. الستايل فين الستايل؟ format cell style هنعملها ايه with accent 3 format style cell style accent 3 accent 1 2 3 accent 3. ماشي. بعدين change the font color of the range B4 ل B6 to brown، من B4 ل B6 to the brown accent 3 themes. brown accent 3. font color of the range ده brown accent 3 themes. and send the fill color to white background 1 theme color. background هو ده white background 1 theme color برضه theme color white background. ماشي. ايه تاني؟ جي بيقول in cell B5 format the date in the long date format and left elegant the cell B5 long date elegant left. format and left elegant cell. هنا use the format painter to copy the formatting in the range A1 A2 in the documentation sheet and paste it into some range in the menu items worksheet. في worksheet تاني اسمه menu items. نيجي هنا menu items، مفيش هنا الworksheet بتاع menu items. في شيت تاني اللي هو لاميري menu
بس مش ماشي. ناخد كده، ناخد ده ونحطها ناحيتنا وخلاص. فورمات بينتر تو كوبي فورماتنج A1 A2. هنعمل على A1 و A2 هنا. بعدين in the documentation sheet and paste it to the format range format printer in the menu items worksheet to change the font color in the cell A1 of theme of menu item worksheet to match the color used in cell 1 of the documentation sheet. هنيجي هنا ونعمل عليها format printer دي، ونروح على الحين الناحية التانية ونعمل select على 1 و 2 كده. apply the title cell style 1 to cell B4 ب12 ب20 B4 ب12. طبعا ده حاجة تانية خالص. ماشي B4 ب12 و E22 ب20. دي حاجة تانية خالص مش موجودة هنا اصلا. ادي 25 ده. دي برضه ممكن نديلها برضه نفس الالوان اورانج. ناخد دي يلا اكسنت 3 عشان يبقى زيها بالظبط. بعد كده apply the accent 3 still B5 و F5. B5 F10 B5 F10. هي مش هي دي اصلا. هنقف عند كده ندور حاجة زي ممكن نعملها درينك سولت 6. مش هي اصلا دي خالص. بس نقف عند كده نعمل سيف.